السلام عليكم جميعا. في هذا الفيديو اليوم غيكون مختلف شوية لانني بغيت نعرف فيه بنفسي، لانني ديما كن partager الاعمال اليدوية في القناة ديالي يوتيوب سوسو ديزاين. Alors بغيت نقدم لكم نفسي باش comme ça تاخذوا الفكرة على الشخص اللي كتفرجوا في الفيديوهات ديالو. انا سميتني سعاد، ساكنة في كندا وبالتحديد في مقاطعه كيبيك. كنعشق الاعمال اليدويه، كندير beaucoup d'activités. الهواية ديالي النقش بالحناء، fabrication de bijoux، la peinture et tout ce qui est design. يعني كنشد des articles مختلفين و كنقدر نزيد عليهم اللمسة ديالي ويوليو عندهم واحد ال look جديد. وبالمناسبة هاد ال design اللي كاين في التريكو انا اللي مصايباه، وقريبا ن partager معكم une vidéo في طريقه ال réalisation ديالو. Alors في هاد la vidéo aussi غن partager معكم الاستعدادات ديالي باش غنصايب واحد la commande. واحد la cliente كانت شافت واحد ال mug درتو في la page ديالي انستغرام، وكنت رسمت فوقه هذا بال turquoise وعجبها، mais بغات نفس l'idée mais sur un bol pour bijoux pour sa fille. Alors خليكم معايا باش تشوفوا ال magasin اللي كناخذ منه ال matériel وتساراو معايا شويه. Alors كما قلت لكم، بالنسبة لل matériel اللي كنستعمل في الاعمال اليدوية ديالي، كاينين deux magasins اللي كنمشي ليهم، كاين مايكلز وكاين دوسير. هذا اليوم غنمشي لهذا ال magasin، après نقول لكم شنو الفرق بيناتهم، mais هما بجوج des magasins اللي كيبيعوا ال matériel pour les gens اللي كيديروا الاعمال اليدويه، que ce soit les activités artistiques ولا الصنعه. مثلا تلقاو فيه ال matériel ديال ال crochet، ال matériel ديال الصوفا، les moules ديال كيصايبوا الكاطو، وحتى la peinture، الصناعة ديال الشموع، الصناعة ديال الصابون. يعني كاين beaucoup de sections فيه. اليوم انا غادا نديكم معايا ال section اللي فيها هذاك la peinture pour porcelaine، و en même temps نوريكم la section ديال الشمع وديال الصابون للناس اللي مهتمين ويبغيو يشرو ال matériel pour هاد الصناعه. Alors اللي بغيت نقول لكم هو انني كتعجبني بزاف هاد ال magasin، c'est une grande source d'inspiration وفيها beaucoup de choix. انا غنديكم دابا la section اللي باغا نشري منها la peinture pour porcelaine. هذه هي la peinture اللي كنستعمل. كاين les bouteilles، كاينين les tubes، وكاينه les marqueurs. هادو كلهم les bouteilles. غناخذ ال couleur turquoise. هادو les tubes كاينه في ال doré وفي l'argenté، وانا كنفضل ديما ال doré، كتعجبني، هي اللي غنخدم بها. وفي الناحية اللي لتحت كاين les marqueurs بالوان مختلفه. هذا اللون الاسود، حداها كاين la peinture pour tissu، حتى هي لا لاحظتوا ان عندهم نفس l'emballage، نفس la forme ديال القرعه، حتى هما فيهم les tubes وهذا. وكاينه حداها aussi pour les vitres، la peinture pour les vitres. ودابا غندوز نوريكم la section ديال fabrication ديال les bougies، ديال الصابون. هادو les moules pour الصابون، كاينين بالسيليكون وكاينه ديال البلاستيك. و les moules اللي كنستعملوا للشمع نقدروا نستعملوهم حتى للصابون. هادو ديال الشمع يكونوا en silicone كما قلت، كاين انواع مختلفة، اشكال مختلفة. هادو المنسمات ديال الصابون وديال الشمع والملونات، يعني باش كنبدلوا اللون. المهم هادي pour les personnes لي intéressées هذا المشروع ديال الشمع ولا ديال الصابون. هادو بحال تنقولوا المادة الاولية اللي كنخدموا بها، مثلا في هذه ديال الصابون كندوبوها باش كنخدموا بها، كنزيدوا عليها الملونات ولا المنسمات اللي بغينا. حتى هذا la même chose. وبالنسبة للشمع حتى هو هذا الشمع la cire اللي كتذوب وكدار بها des formes في les moules. هيا la section بعد شوية باش تشوفوها كاملة، يعني راها فيها beaucoup de choix، يعني اللي بغى يكتشفها وياخد ال matériel pour هذا المشروع، يعني يلقى داكشي كامل اللي بغى. ودابا غندوزو باش نخدمو على هاد ال bol، وتشوفوا معايا كيفاش غادا نرسم عليه ونكتب فيه الاسم نهى باش يولي personnalisé. غنخدم بهاد ال tube اللي خديت في ال doré وال couleur ال bleu turquoise. Déjà خدمت sur ال porcelaine، sur les vases، sur les mugs، هذاك درتو artisanal، sur كتبت الاسم ديال ولدي في هاد الكاس، يعني ولا personnalisé. و même نقدروا نخدموا بداك ال tube في اللوحات، يعني في les canevas. هنا خدمت في هاد اللوحة ديال ال métal. انا غنحتاجو لهداك ال tube اللي خديت، la peinture، une colle متعددة الاستعمال، coton-tige غنستعملوه باش نيطويو في حاله ما غلطنا في الكتابة، ال cure-dent باش كنلون بها les espaces اللي تكونوا صغار au lieu ال pinceau. وهاد الوريدات غناخد هذيك الورده turquoise هي اللي غتماشى ليا مع الصباغه، والحجيرات اللي غنزوق بهم حتى هما. اول حاجة غنلصق هذوك les petites fleurs، نلصقهم في الجنب ديال ال bol. انا اختاريت هاد الوريدات، ممكن تختاروا شي motif اخر مثلا تستعملوه في التزيين. انا جاتني هاد l'idée بما انني غنستعمل الصباغه في داك اللون. Donc كنحاول نرسم بحال اوراق الشجر في الجانب ديال ال bol، mais غير في النصف ديالو باش غنخلي النصف الاخر نكتب فيه الاسم ديال la cliente اللي بغاتو. ومن بعد غندوز نرسم في القلب ديال كل ورقة، نرسم ورقة صغيرة باش comme ça يكون عندي واحد l'espace بين les deux feuilles باش نلونو بال turquoise. دابا غندوز باش نكتب الاسم. Déjà كتبتو من الانترنت، دابا غادي نقلو على ال bol. كتكتبوا فقط الاسم، مثلا تكتبوا نهى بالخط العربي وكيعطيك اختيارات بزاف، وكتختار الكتبة اللي عجباتك ولا الخط اللي عجبك، وتقدروا تكوبيو. يعني انا كنقل كنشوف ونقل، انا ماشي متخصصة في الخط العربي، نتمنى نتعلم ليه ان شاء الله في المستقبل، كيعجبني بزاف، mais juste كنحاول نقل. وللاشاره هاد ال tube اللي كنخدم به دغيا كينشف، تما ال relief دغيا كينشف. يعني le moment اللي غنكمل انا الكتبة ديال الاسم غتكون الجهة الاخرى اللي رسمت فيها غتكون نشفات باش ندوز نلونها ب la peinture. النقطة غنديرها بهاد ال perles هادي، بهاد الحجيره، وهاد الحجيرات غنستعملهم حتى في القلب ديال هادوك الوريقات باش يعطيو منظر اجمل. ديما بقيت في le thème ديال ال bleu، mais هاد ال bleu bleu مختلف على ال turquoise. هذيك الجهة اللي فيها الاسم غندير فيها هاد النقيطات باش تعطي جمالية اكثر ما تبقاش خاوية. ونستغل الفرصة ونقول لكم شنو الفرق بين ال magasin اللي مشيت ليها وال magasin الاخرى اللي قلت لكم سميتها مايكلز. Alors مايكلز كنلقاو فيها ال matériel de bijoux، يعني les perles et tout. Dessert ما فيهاش. هذا هو الفرق بيناتهم. دابا غندوز la peinture. كما قلت لكم غنستعمل هذاك ال cure-dent حيت عندي l'espace صغير في داك الوريدات، ولا درت الشتاء غادا تغطي ليا هذوك ال contour ديال الورده. Alors من الاحسن هذاك يجيني تعطي plus de précision في سميتو في التلوين. انا غنلونهم كاملين. من بعد ما كملت الصباغه غندوز نلصق هاد الحجرة ال bleu وسط الورد، وغنبدا نلون الاسم. انا كنت بديت نلون بال cure-dent، بان لي ان l'espace كبير وغياخذ لي الوقت بزاف، alors جبت le pinceau كان احسن. هنا نقدر نستعمل ال pinceau حيت عندي l'espace كبير ماشي مشكل. هنا دزت كندير la finition حيت parfois avec la peinture يقدر شي contour مثلا شي جهة تغطى، alors كندوز ندير la finition باش تبان مزيان الرسم، كل رسم يبان مزيان.